هو رئيس الوزراء يحاول الانتحار من على سطح البناية مالته. لا، دير بالك لا تسويها. يما خرعتني، تقول ايش بيك؟ مثل ما تشوفون ظهر نائب ومنافس الاول رئيس. انا اعرف بديش تفكر، انت هسه لازم تتراجع عن قرارك. لا، مستحيل، انا اتخذت قراري وبعد ما اقدر اتراجع عنه. يلا عيني، انت ما مصدق متخذ قرار، قراراتك كلها تجيك من يم الجماعة وانت بس توقع عليها. اهو هسه هم احسن منك، لا تتخذ قرارات ولا تجي قرارات توقع عليها، وانت مثل ما تشوف الشعب قدامك وصلوا لحد القصر مالتي، وراح اتخذ هذا القرار لان ما بقى عندي اي خيار. خيار لو طماطم. اهو ما تبطل شقة. بس لا، ارجوك لا تسويها وتراجع عن قرارك. انت لو بمكاني كان سويت نفس الشيء. زين اقول لك الخاطر عائلتك. عائلتي هم دعموني وقالوا لي روح نفذ قرارك. زين يعني انت اذا انتحرت ومتت انا راح اصير بمكانك؟ شنو؟ هاي ايش بيك تخبلت؟ انا انتحر وانت تصير بمكاني؟ لك انا لو الدنيا تنقلب ما انتحر. لا صبرتني، يعني خلاص اتخذت القرار واهلي دعموني، يا قرار هذا انا عبالي راح تنتحر. يا قرار؟ قرار ابادة هذا الشعب كله، والله ماكو احسن منه، ابيدهم كلهم واخلص من دوختهم. شعب ما يقتنع بكل شيء، قتلوا روحهم على الامان، جبت لهم الامان. النوب يريدون كهرباء، جبت لهم الكهرباء. النوب يريدون مي، وانا اريد اتفرغ للخموط بعد كافي نضيع وقت هواي احنا. والله عبالي ضميرك صحة. يلا. اقول لك اني اذا سويت ابادة جماعية للشعب العراقي وجبت هنود بمكانهم، هذول اول شي كل شي ما يفتهمون بس يحجون هندي، اتشاهي اباتشالهي، وناس قنوعين شتعطيهم ياخذون، وهم مخلص من الطائفية، ذولا كلهم يعبدون بوذا ويحبون الرقص، وسووا شارع السعدون مثل شارع الشاصي لزي. هلا واستفاد يا معود، شان لزي يا شاصي، شاصي شنو؟ لا مو قبل كانت عندي كورونا معوقين، والشاصي مالتها كان مضروب فكلبت ببالي. إي بس هسه الشعب يقولون انت لازق بالكرسي. زين بشرفك هو منو لازق؟ اني لو الشعب؟ على الاقل اني لازق بالكرسي لان مستفاد من الخمط، بس هم لازقين بالبلد شنو؟ لا مستفادين لا شايفين خير، يهجوا طلعوا روحوا السويد شلقتوا نايمين على قلبي. لا لا لبهاتكم لا ابو امك يا البيتها بس تطلعها من واللي بها علي. هذا من اللي بده يكشف؟ لك هذا ابو نعال. يا نعال يا ابن النعال انت، لا لا لابوك لا ابوك لا ابو الخلفك لا ابو عشيرتك لا ابو نعال. يا نعال يا ابن النعال انت، يا ساقطين يا ولاد الساقطين يا ولاد الهجين. اسفين ابو نعال. الله يطيح حظك يا امريكا، الله يطيح حظك يا امريكا، ما تجينك تبدين سوق الكلب من الكلب والغولة سوق الخرب من الخرب. لا يا كلب يا ابن الكلب، لا تطلع الحيارة من ما بطلها عليك، يا نعال يا ابن النعال. والله كتلنا روحنا نريد نسقطه وما سقط، تالي جاب ابو نعالي سقطه. يا الله. يا نعال يا ابن النعال انت، لا لا لابوك لا ابوك.